السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثاني من درس la perception, les étapes de la perception, l'organisation et l'interprétation. في الحصة الماضية تكلمنا عن la sélection, الانتقاء. في هذه الحصة إن شاء الله غنهضروا على l'organisation, التنظيم. Plusieurs raisons nous poussent à choisir certains stimuli. يعني مجموعة ديال العوامل كتدفعنا أننا نختاروا بعض المثيرات au détriment d'autres، يعني على حساب مثيرات أخرى. dans nos interactions، تفاعلنا مع الناس ومع المحيط. On doit les organiser. وهاد المثيرات خاصنا نرتبوهم pour pouvoir ensuite leur donner une signification، باش نقدروا نعطوهم معنى. Les psychologues gestaltistes, le principe général de la gestalt théorie est que le tout est plus que la somme de ses parties. يعني كما شفنا مع الجيشتالتيين المبدأ ديالهم هو الكل أكبر من مجموع أجزائه. ont élaboré des lois de regroupement perceptif. هما عطاونا مجموعة ديال قوانين الإدراك afin de comprendre notre façon d'organiser les stimuli، باش نقدروا نفهموا طريقة ديال تنظيمنا للمثيرات. nous aborderons 4 principes، يعني في هذا الدرس إن شاء الله غنشوفوا 4 ديال المبادئ qui agissent sur la communication interpersonnelle، اللي كتأثر في التواصل ديالنا الداخلي. la figure et le fond, la proximité, la similitude et la fermeture. On commence par la figure et le fond. La figure et le fond كتعني الوجه والأرضية. On appelle le principe figure-fond le fait d'organiser la multitude d'informations qui assaillent nos sens. يعني le fait d'organiser يعني التنظيم ديالنا المجموعة ديال l'information اللي كنتلقاو. L'objet principal de notre attention devient la figure، يعني الحاجة اللي كتثير الاهتمام ديالنا بالدرجة الأولى كتسمى la figure، هي الوجه. Tandis que le reste de notre expérience constitue le fond. والتجارب ديالنا هي اللي كتشكل الأرضية. مثلا أنا فاش كنتقي واحد المثير ولا كنحاول أنني ننظمو ونعطيه تأويل، فالأرضية كتكون هي الاكسبيريونس ديالي، كنعرضو على التجارب ديالي باش نتعامل معاه وباش نأولو. C'est une loi de l'organisation perceptive expliquant que l'on peut percevoir deux stimuli simultanément. يعني هاد القانون ديال التنظيم الإدراكي expliquant que l'on ne peut percevoir deux stimuli simultanément. كنقدروش نتلقاو جوج المثيرات بتزامن، يعني في نفس الوقت، ولكن en alternance، يعني كنختاروا المثير اللي غادي ياخذ الاهتمام ديالنا. Le maquillage et le camouflage fonctionnent sur le principe figure-fond. هاد لو برانسيب فيغور فون كيتماشى معاه هاد القضيه ديال لو ماكياج اي لو كاموفلاج. dans le premier cas يعني في الماكياج on fait ressortir nos traits du fond du visage، يعني كنحاولوا اننا نخرجوا المعالم ديال الوجه ديالنا. tandis que dans le deuxième cas on fait foudre la figure avec le fond pour ne pas être vu، كنذيب هذاك الوجه مع الداخل ديالنا. يعني بحال كنلبسوا داك الماسك لاننا شفنا في تعريف البيرسون هو الماسك، كتلبس داك الماسك باش تخبي هذيك الشخصيه ديالك، لان لو كاموفلاج هو تخفي. باش نفهموا اكثر لو فون اي لا فيغور شوفوا معايا هاد لو ديسان دو فاز ديدغار روبان. الوغ هنا كما كنشوفوا كاين ان فاز، وهاد السواد هو الخلفيه ديال هاد الفاز، هو لو فون، يعني هذه لا فيغور وهذا لو فون. ولكن راه ماشي كلشي الناس كيشوفوا لو فاز هو الاول، كاين اللي كيشوف لي دو فيغور هما الاولين، كيشوف جوج ديال الاشخاص، واحد كيشوف الاخر، وان هاد اللور هو داك الارضيه ديال هاد الصوره هادي. اذا في الادراك ديالنا كيختلف من الناس اللي كيشوفوا هاد لا فيغور ديال جوج ديال الاشخاص واللي كيعتبروا هاد البياض هو لو فون، وكاين الناس اللي كيشوفوا لو فاز هو لا فيغور وكيعتبروا السواد هو لو فون.
لونفون، وهادشي كيختلف من شخص لاخر. مثلا الا سقطنا هادشي على الحياه اليوميه، فكاين مثلا اللي كيفهم لو دي اي لو نون دي، كيفهم لو دي اي لو نون دي. مثلا الا قال لي شي واحد شي حاجه كيأولها، كيفهم ما وراء السطور، ما وراء الكلمات، يعني دائما كيمشي لو فون. وكاين اللي كيكتفي غير بلي لا فيغور. مثلا بعض المرات كيقول لك شي واحد شي كلمه هو كيقصد بها حاجه اخرى، الا كنتي من الناس اللي كيفهموا لو فون راه انت كتفهم ديريكتومون الميساج. الا كنتي من الناس اللي كيفهموا لا فيغور فانت كتفهم غير الامور السطحيه. لا بروكسيميتي هو التقارب. Le cerveau humain a tendance à regrouper les objets qui sont proches les uns des autres. العقل ديالنا عنده tendance يميل أنه يجمع الأشياء المتقاربة. à regrouper les objets هما الأشياء qui sont proches اللي متقاربة من بعضياتها. مثلا هاد النقط كمثال على هاد القانون. L'erreur de perception n'est pas grave, mais il nous permet de démontrer que notre façon d'organiser les stimuli, الطريقة باش كنرتبوا les stimuli, fournit une perception possible de la réalité. يعني كتعطينا واحد الإدراك ممكن للحقيقة، mais pas la seule ni la vraie. ولكن ما كيبقاش هو الإدراك الوحيد ولا الإدراك الصحيح. يعني ممكن أن تكون الأشخاص الآخرين يدركون أحسن منا ولا بطريقة مختلفة عنا. لا troisième loi هي la similitude، يعني التشابه. La loi de l'organisation، قانون تنظيم إدراكي، expliquant que l'on regroupe les objets selon leurs caractéristiques similaires. يعني كنجمعوا الأشياء على حسب مميزاتها المتشابهة. يعني مثلا هاد النقط كنجمعوا النقط البيضاء بوحدها والنقط الزرقاء بوحدها. يعني أننا العقل ديالنا كيغروبي الأشياء اللي هي متشابهة. Comme la proximité, notre façon d'organiser les stimuli peut être juste ou erronée de la réalité. وبحال كيما شفنا في لا بروكسيميتي، يعني حتى هذا القانون ديال لا سيميليتود يقدر يكون يعطينا واحد الادراك خاطئ ولا واحد الادراك صحيح. سي ان فاكتور دون لا كونستركسيون دو سيريو، وهذا عامل من العوامل ديال الافكار النمطيه. افكار نمطيه اللي كنترباو عليها، اللي كنجيبوها من المجتمع ديالنا. يعني بعض المرات تقدر تكون غلطه، تقدر تكون صحيحه. مثلا الفكره ديال مع ما شفتك مع ما شبهتك، مثلا هذه عندنا صوره نمطيه. من جد وجد، من زرع حصد، من نقل انتقل، ومن اعتمد على نفسه بقي في قسمه. يعني هادو كلهم صور نمطيه تقدر تكون خاطئه وتقدر تكون صحيحه، واللي كيحكم فيها هو هذا القانون ديال لا سيميليتود. اخر قانون هو لا فيرميتور. سيت لوا et la tendance à combler les pièces perceptives manquantes. هاد القدرة ديال العقل ديالنا انه يكومبلي لي بيس، يكومبلي هو كيملأ داك الفراغ ديال لي بيس بيرسيبتيف مانكونت. مثلا كما شفنا في ديك التجربه ديال القرد، مثلا فاش حطينا للقرد هذاك العلبه وحطينا ليه العصا باش انه يحاول انه يجبد هذيك الموزه، فهنا هو دار القانون ديال لا فيرميتور. يعني حاول انه يحل هذيك المساله ولا يحل هذيك الوضعيه المشكله اللي تحط فيها عن طريق هذا القانون، لان هذا القانون كيمكن ان العقل ديالنا يلقى الحل انه يملأ داك الفجوه ولا الفراغ. en s'appuyant sur nos expériences antérieures. يعني هنا كنعتمدوا على التجارب ديالنا السابقه et nos besoins ولا الحاجيات ديالنا. Lorsqu'une amie ne se présente pas à l'heure prévue d'un rendez-vous, on invente toutes sortes d'explications. مثلا الا كان واحد صديق ديالنا ما جاش لواحد الرونديفو درناه معاه، يعني كنبداو هنا كنحاولوا اننا نملؤوا داك الفراغ. يعني كنحاولوا نعرفوا علاش ما جاش وكنوضعوا مجموعه ديال الاحتمالات. المرحله الثالثه والاخيره ديال الادراك هي l'interprétation. La troisième étape nous permet de donner une signification au stimuli. يعني كتمكننا اننا نعطيو تفسير ولا معنى للمثيرات qu'on a sélectionné et organisé اللي ديجا انتقيناهم ورتبناهم. L'interprétation est influencée par de multiples facteurs que l'on peut diviser en deux catégories. يعني كاين مجموعة ديال العوامل نقدروا نقسموها لجوج ديال الانواع. لي فاكتور فيزيك يعني العوامل الجسديه
لي فاكتور بسيكولوجيك عوامل نفسية. نبداو بالعوامل الجسدية، لاج ليسونس اي ليتا دو سونتي، يعني العمر والحواس والحالة الصحية ديال الإنسان، مثلا لا مالادي، لا فاتيغ، لا فان، المرض، التعب والجوع. agissent sur la signification que l'on donne au stimuli، يعني كلشي هادشي كيأثر في المعنى اللي كنعطيو المثير. On ne devrait aller manger dans un restaurant chic quand on souffre une sinusite. مثلا ما نقدروش نمشيو لواحد الريستورون اللي هو شيك غالي الثمن وحنا كنعاني من واحد لا مالادي اللي هي لا سينوزيت. سينو سو سري كاريمون دي غاسبياج، يعني الا كنا في واحد الحاله مرضيه بحال غير كنضيعوا الفلوس، ما غاديش نستافدوا من هذاك، ما نستمتعوش بهذاك الريستورون اللي مشينا ليه. Ces faits nous rappellent l'importance de ne pas prendre de décisions importantes. هادشي كيذكرنا بضرورة de ne pas prendre، أننا مناخدوش de décisions، قرارات مهمة importantes، ou de ne pas avoir de discussion qui suscite des débats émotifs. ما ندخلوش في شي حوارات اللي فيها أحاسيس، فيها مشاعر. quand on n'est pas en bonne forme، يعني إلا ما كناش واحد الحالة جيدة اللي كتسمح لنا أننا نتخذوا هذا القرار ولا أننا ندخلوا في هذه الحوارات. Les facteurs psychologiques. N'oublions pas que la perception est un processus subjectif. كما قلنا بأن الإدراك واحد السيرورة اللي هي ذاتية، يعني كيدخل فيها العواطف والأحاسيس ديال الشخص والحالة ديالو النفسية. Les facteurs psychologiques، العوامل النفسية، attentes، انتظارات، expériences passées، تجارب، contexte، سياق، agissent sur cette étape. L'attente peut provoquer du stress، لأن مثلا الانتظار كيخليك واحد الحالة ديال ستريس، ديال القلق، ديال الحزن، ديال لونغواس، التوتر. Si la personne attend un appel à la suite d'une entrevue d'emploi par exemple، si la personne إذا كان الشخص كينتظر واحد لابيل à la suite d'une entrevue بعد مقابلة عمل، elle sera contente ou soulagée quand le téléphone sonne. يعني غير التليفون كيصوني كيحس براس بواحد الاحساس ديال الفرح، واحد الراحه. علاش؟ لانه كينتظر ان تكون هذيك التليفون ايجابيه. Les expériences passées، التجارب الماضيه، exercent également une influence، حتى هي كتمارس واحد التأثير على لا سينيفيكاسيون كو لون دون على سونغي دو تليفون، كتعطينا واحد التأثير على المعنى اللي كنعطيو لا سونغي دو تليفون. مثلا سي لي لوغ du souper، إلا كان الوقت ديال العشاء، la personne peut ne pas vouloir répondre، يقدر ما يجاوبش على التليفون حيت عارف grâce à son expérience، عارف من خلال التجربة ديالو أن هذا الشخص هذا يكون غير ان فوندور بائع ولا ان سوندور، دوك اللي كيديروا استطلاعات الرأي، يعني هادو اصلا هما اللي كيتصلوا في داك الوقت. بطبيعه الحال هادشي بالنسبه ليهم هما في الغرب هما اللي كيتصلوا في داك الوقت، الوغ انطلاقا من التجربه ديالو فهو ما غاديش يجاوب. لو كونتكست موديفي اوسي نوتر انتربريتاسيون، حتى السياق كيعدل ولا كيغير هذيك التاويل ديالنا المثيرات. سي لي 15 الا كانت مثلا 3 ديال النهار، la personne interprétera la sonnerie comme étant tout à fait normale، يعني الا صونيتي على شي شخص كيعتبر داك الصونغي عادي، يعني حاجه عاديه مع 3 ديال النهار. طوندي كو سي لي 3 زور دي ماتان، الا كانت 3 ديال الصباح، لا صونغي كوزغا دو لا بانيك، يعني هنا فاش كيصوني التليفون كيشكل عنده واحد الخوف، واحد الرعب. علاش؟ لاننا كنرجعوا دائما للتجربه ديالنا الشخصيه، لاننا دائما كنقولوا ان كاين شي حاجه خايبه، داكشي علاش مصوني ليا شي واحد مع 3 ديال الليل. ولكن راه بعض المرات يقدر يكون داك لابيل اون بلا ميليو دو لا نوي بوتيتر ان فو نيميرو، يقدر يكون غير ان فو نيميرو ولا تكون اون بلاك، يعني شي واحد باغي يتفلى معاك وصافي، ماشي ضروري تكون اون موفيز نوفيل. شاكان بيرسوا لا رياليتي لي جون اي لي سيتوياسيون، كل واحد فينا كيشوف ولا ينظر الى الحقيقه، الى الواقع، الى الناس، الى الوضعيات دو فاسون تري سوبجيكتيف، يعني بذاتيه. et nos perceptions peuvent être complètement différentes، يعني كتكون مختلفة تماما. la perception teinte ce que l'on voit et elle influence nos souvenirs. الإدراك كيأثر على داكشي اللي كنشوفو، كيأثر على الذكريات ديالنا comme nous le verrons dans l'encadré 3.1. alors سالينا دابا من مراحل ديال الإدراك
ان شاء الله في الحصه القادمه غنهضروا على لي زوبستاكل على بيرسيبسيون، يعني العوائق المعيقات، يعني المعيقات ديال الادراك. ودمتم في رعايه الله. شكرا على المتابعه.